وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من وكبره تكبيرا الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو العليم الكبير الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أهلنا دار الملامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الله أكبر والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا الحمد لله الذي هدانا الله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في الآخرة وحين تطيرون أكرم وعجبا وعاد نفسي أستغفر الله الغفور الرحيم لي ولكم ولمن آمن وأسلم ولصالح المسلمين أجمعين أيها الناس اعلموا رحمكم الله أن يومكم هذا يوم عظيم عظم الله حرمته وجعله عيدا في السماء وعيدا في الأرض فأكثروا فيها من التسبيح والتكبير لله عز وجل وقال الله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصومه ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون أيها الناس أخرجوا زكاة الفطر فإنها سنة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كل كبير وصغير ذكرا كان أو عبدا من المسلمين صالحا على كل نفس بسوء النبي صلى الله عليه وسلم وتودي من كل قوت أهل البلد من بر أو شعير أو سلة أو تمر أو زبيب أو قتل أو دكن أو سرة أو أرز وقيل إن كانت قوت قوم أخرجوا فيه ويخرج أهل البلد مما يأكلون ومن ولد ليلة الفطر ويخرج الرجلان ابنه الذكورا حتى يتعلموا عن بنات حتى يزوجهن أزواجهن وعن
اليتيم من يقوم عليه بنفقته ويخرج عن والدين الفقيرين إذا لم يكن لهما مال وليس على رجل أن يخرج زكاة اليتيم وعلى اليتيم أن يخرج عن نفسه وعلى الأجير أن يخرج عن نفسه ومن فرض في زكاة الفطر فلم يخرجها فعليه أن يخرجها لما مضى من السنين ويصاب إخراجها قبل القرد وإلى المصلى لقوله صلى الله عليه لقوله تعالى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى